السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة الرندا مع فاتن لتعليم الرندا. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. هذا الفيديو غنوري لكم هاد الزواقه اللي شفتوها معايا في الصوره. دابا اذا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا بالتعليق ديالكم واللايكات، تشتركوا في القناة وتضغطوا على الجرس باش دائما يوصلكم جديد. وخليكم مع الفيديو. هاد الزواقه كطلع على 6 الغريزات، انا بنيته وعملت من بعد ضربه هنايا في الثوب من هاد الجهة هادي، ورجعت في هاد الغريزات ب6 وعملت ضربه هنايا في الثوب، ونبدا في الخدمة. دابا غنخلي الغرزه ليا، غنضرب في موراها وغنضرب جوج الغريزات. ومن بعد غنخلي غرزه وغنضرب في موراها، نعمل ضربه في الثوب، نرجع هاد عوينه نعمل فيها جوج الغريزات ونضرب هنا في وسط الجوج، وهنا غنضرب جوج، كنضرب في الثوب، كنطلع في الغريزة الاولى والثانية، كنخلي غرزه كنضرب في موراها هيكا، ونضرب عاود جوج الغريزات هيكا، كنضرب في الثوب. دابا غنبدا نحبك هاد جوج الغريزات هادو، غنحبك عليهم، هبط الحديد هيدا من هاد العوينة، حبك حبكة الاولى، الثانية والثالثة، نجي العوينة نعمل فيها جوج غريزات، واحد جوج، من بعد هنا عاود جوج غريزات نحبك عليهم حتى نهبطو الى نتحت. نجي لهاد العوينة ونحبك ثلاثة الحبيكات، واحد جوج ثلاثة، ونضرب في الثوب، وننتقل لهاد الغريزة هادي نضرب فيها، نفتح عوينه، من بعد نضرب جوج الغريزات هيدا، وعاود نفتح عوينه هنايا، كنضرب ديك الغريزة الاخريه باش كتعطيني عوينه، ونضرب في الثوب، ونجي لهاد العوينة هادي نعمل فيها جوج الغريزات، ومن بعد هاد جوج الغريزات هادو دابا غنحبك عليهم حنا غنهبطو هيدا من هاد العوينة ونحبك ثلاثة الحبيكات وسط ديك العوينة هاديك، يعني واحد جوج ثلاثة. نجي لهاد العوينة نعمل فيها جوج الغريزات، واحد جوج، ونضرب في الثوب، ونطلع في هاد جوج الغريزات هادو هيدا، ونجي لهاد الغريزة هادي نضرب فيها باش نفتح عوينه هيدا، ومن بعد نضرب جوج الغريزات، واحد جوج، ونضرب في الثوب. ودابا هبط الحديد هيدا ونجي لهاد العوينة ونحبك ثلاثة الحبيكات، واحد جوج ثلاثة، والعوينه نعمل فيها جوج د الغريزات، واحد جوج. نجي هنا عاود هاد جوج الغريزات، عاود نحبك عليهم ثلاثة الحبيكات، بحال كنهبطو لتحت، كنجي هاد العوينة كندخل فيها الابره ونحبك هيدا، عاود دابا نضرب في الثوب. دابا كيف عاد لاحظوا معايا هنا الخدمة كتبقى ماشية كتعاود بنفس الطريقة. دابا غنفتح عوينه، ها هي نضرب في هاد الغريزة وهنا فتحت عوينه. دابا هاد العوينة هادي اللي فتحت بحال هاد العوينة اللي فتحت هنايا، يعني هاد الخدمة اللي كنخدم انا بحال اللي خدمت هنا وبحال اللي خدمت هنا. دابا نضرب جوج الغريزات، ونفتح عوينه، عاود هاد العوينة اللي فتحت بحال هاد العوينة هادي وبحال هادي. نضرب في الثوب، نرجع هاد العوينة نعمل فيها جوج الغريزات، واحد، جوج. من بعد نجي لهنا ونحبك ثلاثة الحبيكات، واحد، جوج، ثلاثة. نجي لهاد العوينة ونعمل فيها جوج د الغريزات هيدا، وهانتوما كتشوفوا معايا كيفاش كتطلع الخدمة. دابا نضرب في الثوب ونطلع جوج د الغريزات ونفتح عوينه هنايا. هانتوما كتشوفوا هاد العوينة دابا اللي فتحت بحال هادي وبحال هادي، نضرب جوج د الغريزات هيدا ونضرب في الثوب. دابا هنا غنرجع في هاد الغريزات كاملين مع الحبكشي، حيت دابا غنبدا كنخدم في رندا simple. هنا العوينة راه فيها جوج الغريزات، عاود نضرب هنايا جوج الغريزات، عاود نضرب في الثوب. دابا هانتوما كتشوفوا خدمت هاد المسافة هادي بهاد الزواقه هادي. دابا قد هاد المسافة غنخدم هنايا برندا simple. عاود ملي نكمل ديك رندا simple قد هاد المسافة اللي خدمت هنا، من موراها كنعاود هاد الزواقه هادي وانا ماشية، مرة هاد الزواقه مرة رندا simple مع زواقه ورندا simple. يعني الا بغيتو مثلا هاد الزواقه تطولوها اكثر من هيدا، ما يكونش عندكم فيها غير هاد الدرجات هادو، يكونوا كثار، يمكن لكم تطولوها شحال ما بغيتو، كتبقى على حسب الذوق ديالكم. ولكن المسافة اللي عندكم مخدومة بها هادي غتكون قده مخدومة برندا simple. دابا انا غنطلع عاود في هاد الغريزات هيدا، دابا حرير السلابي ونخبعو هيدا. ونجيب حرير اخر، ها هو جبت حرير اخر وندخل ديالو هنايا ونرجع في هاد الغريزات. نضرب في الثوب عاود ونطلع في هاد الغريزات ونرجع. إذا عاود نضرب في الثوب ونعاود نطلع في هاد الغريزات ونرجع. نعاود نديرها في الثوب، نفس الشيء، نرجع نطلع في هاد السطر ونرجع. دابا غنبقى هيدا مستمرة نخدم في هاد رنده simple حتى نكمل المسافة اللي خاصني. ملي نكملها غنعاود نخدم بحال هادي وانا ماشية، مرة رنده simple، مرة هاد الزواقه، حتى نكمل البياسه ديالي كامله. قطع هاد الحرير هذا. ملي كنكمل البياسه ديالي كامله، ديك الساعة كنجيب حرير اخر وكنخدم داك الدريس اللي كيجي في الجناب. انا غنجيب حرير اخر باش نوري لكم كيفاش تطبقوا داك الدريس اللي كيجي في الجناب لهاد الزواقه. ها هو دابا جبت حرير اخر اللي غنطبق به داك الدريس اللي كيجي في الجناب. غنجي غنبدا نخدم ما بين كل غرزه وغرزه، كندخل الابره هنايا كنخرجها تما هيدا في وسط الثوب. نجيب هاد الدوره هادي الحرير تكون عندي هنا، كندخل فيها هاد الابره هيدا، ونجي عاود ما بين هادي وهادي وكندخل الابره هيدا، كنخرجها هنايا من تحت هاد الحرير هذا هيدا. دابا نرد الحرير الاتجاه ديالي، نجي ما بين هاد جوج ضربات ندخل الابره، نعمل جوج اليد الحرير على الابره ونطلع الحرير هيدا لفوق، نرجع ندخل الابره هنا. إيه؟ هاد الدواره هادي اللي كتكون لي هنا كنجرها للجهة الشمال هيك. عاود ما بين هاد الغرزه واللي حداها كندخل الابره هيدا، ونخدم دريس اخر حداها هيدا. عاود ما بين غرزه وغرزه ندخل الابره هيدا، كتكون هنا هاد الغريزة كندخل فيها الابره، كنجبد بيد حدا الابره وكنجبد هيدا فوق باش عاود نعدل دريس اخر ثالث بهاد الطريقة هادي هيدا. دابا عاود ما بين هاد الغرزه وهادي حداها كندخل الابره هيدا بهاد الطريقة، ونخلي واحد جوج ونضرب هادي، يعني غنخلي هاد الغريزة الاولية هادي وهادي اللي موراها، ونجي لهنايا في هاد الموضع هذا وندخل الابره هيدا بهاد الطريقة. خلي الحرير مرخوف شوية كيف كتشوفوا معايا هيك هيدا. نجيب اللوري ندخل الابره هيدا من هنا، عاود ندخلها هنايا، فين الابره وديك الساعات نجي لهنا هاد الدواره ونبدا نحبك هيدا واحد، نهبطو هيدا تحت مزيان الحبكة الاولية، جوج، ثلاثة، أربعة، 5، 6، 7. عملت هنا 7 د الحبيكات كيف كتشوفوا معايا. من بعد غنجي لهنا عاود ندخل الابره هيدا خرجه هنايا. هانتوما كتشوف انا خدمت 3 د الدريسات من وراهم هاد القوس اللي كيجي محبوك. دابا من ورا هاد القوس غنعاود نخدم هاد الدريسات هادو، ندخل الابره هنا ما بين غرزه وغرزه، ونرجع لهاد الغريزة نعمل فيها، ندخل فيها الابره ونوجد اليد ديال الابره ونجبد الفوق، نعاود ندخل الابره هنا ونلون الحرير من جهة الشمال، عاود ما بين هاد الغرزه وهاد الغرزه ندخل الابره هكذا، نرجع لهنا نوجد اليد الحرير الابره نجبد الفوق باش نكون عاود دريس ثاني، جوج حدا بعضهم. دابا عاود دابا دريس ثالث، ندخل الابره ما بين غرزه وغرزه، نرجع ندخل الابره هنا ونجبد اليد الحرير الابره نجبد الفوق، ندخل الابره هنا نجبد الحرير من جهة للشمال هيدا بهاد الطريقة هادي. هانتوما كتشوفوا معايا. عاود ندخل اليبره هنا. ودابا هنا غنخدم قوس اخر غيجي عندي هاي، انا باقي مش عندها حيت ما عليها ما غنخدموش. هذا كتبقى ماشية 3 الدريسات د واحد ومراهم قوس، 3 الدريسات د واحد عاود قوس، وهذا كنبقى ماشية حتى كنكمل هاد الجنب هذا كامل. ملي كنكمل هاد الجنب كننتقل عاود هاد الجنب هذا وكنخدمو بنفس الطريقة اللي خدمت بها هادي. وهذا هو الدرس ديال اليوم، كنتمنى يكون الاعجاب ديالكم، واذا عجبكم ما تبخلوش عليا بالتعليق ديالكم واللايكات، وتشتركوا في القناة وتضغطوا على الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. السلام عليكم.